هذا رماد مال الحرق اللي قبل كم يوم كان عندي كل شوية سعف واغصان وكذا، فصار كل شوية رماد. النخلات نطينا كل واحدة كرك مثل هذا شفل يعني. وهذا البقية جبت بيت الدجاج. طبعا بيت الدجاج يطهره، يقتل هاي الجراثيم، البكتيريا. هذا كلش مفيد في شغلات. بعدين الدجاج يسوي عليه الوساخه مالته هذه، اجمعه مرة ثانيه، ارجعه للنباتات على شكل اسمده. بس انا اللي يهمني انه هذا يطهر المكان. الرماد كلش مفيد، كلش مفيد. فنثره هنا، الدجاجات ينظفون به انفسهم كذا، فيروسات، بكتيريا، طفيليات، البيوض مالتهم هذه يقتلن، كلها يقتلن. زين، وهاي البيضات ما شاء الله، بيضات بيضة تقريبا هن 6. هاي واحدة قفت، شلعت قلوبنا. هذه تنام على البيض، ظل يصيحن ذني، يعني يريد بيضا الا مكان واحد بس بهذا المكان. زين، طلعتها برا، وذيك الثانية هم نفس الشيء، فظلوا دول هنا 5. فإن عادة بيضة 5 بيضات، 6 بيضات، يعني أيام 7 كل زين يعني، لأنه تدرون البيض عندنا صار مثل الذهب، طبقة 20,000 عراقي، 25,000 عراقي. خل أكمل شغل، بعدين إن شاء الله أصور لكم إياه. أخوان، قشور البيض أنا دائما أقول لهم لا تشمروها، يخلوها على صفحة، تجيبهن للدجاجات. قشور البيض كله كالسيوم، يعوض الكالسيوم اللي يسوونه هنا للبيض. فهذا كل دائما يجيب لنا، ياكلنا كل شوي، يحبنا. شوفوا، كل شوي يحبنا قشور البيض، يتعاركن عليه اصلا. شوفوا، كل واحد اخذت له واحده وشردت بيها على صفحه، فهذا يعوضها. شوفوا ايش كانوا، شلون حلوات. اذا الاثنين ماكو طبعا، نادر جدا. الوها توهم بدأوا يسوون هذا النوعية، هذا لا، هذه النوعيات موجودات. وذيك واحدة هنا قبل شوي اخذت بيضاتها. شوفوها، شوفوا كيف عليها. هذا شكو يزيد عندنا بالبيت احنا، يعني هن مخلصاتنا من هواي الشغلات. شكو يزيد عندنا بالبيت، خضرة، مرات شوية تمن، فد شغلات، خبز كذا، شي يتلف كله الهن. يعني هن كل شي ياكلن. مو بس احنا، حتى الناس اللي عندهم مثلا مناسبة شي، حقيقة مخلصاتنا من هواي شغلات يعني. زين، وذني قافات طلعت من برا لانه ينامن على البياض ويسوون مشاكل، ويظلون بس يصيحون الصبح. تحية. السلام عليكم اخوان، هذا البياض مالت اليوم، وهاي بيضة هنا واحدة. انا خلينا صندوق على من حتى خلصنا من الهوسة، لان هاي واحدة تبيض تجي ينام عليها، لو واحدة تريد تبيض تتأخر ولازم نسرة وظل نصيحن هيك يزعجن الجيران. فقلنا خلينا باكسين، بس هذا الباكس بعده باكس بيضا بي وباكس بيضا بي قليل. هذا ما شاء الله. واحنا نجيب لنا شكل اكل زايد، اي شيء، خضرة تبقى نقصها كذا، يكون البيض نفس الشيء، بيض هم مثل اياه، كل شيء يبقى عندنا ياكلنا، انه يستفيدون واحنا هم نخص من هذا الزبالة.